يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم رح تكون القطايف العصافيري. رح نعمل مع بعض أطيب قطايف عصافيري، ورح نعمل كمان القشطة. بالنسبة للقشطة اللي رح نعملها هي قشطة خاصة للحلويات، ممكن نستخدمها لأكثر من نوع حلو، بس هالمرة رح نعملها لحشوة القطايف. وبالنسبة كمان لعجينة القطايف اللي رح نعملها هي نفسها عجينة القطايف العادية، بس إن شاء الله من خلال الفيديو رح أجاوبكم عن الأسئلة اللي سألتوني إياها في الفيديو الماضي. في البداية هون رح نحضر للقشطة. رح نحتاج لترين من الحليب السائل. بالنسبة هون نوع الحليب اللي استخدمته هو حليب بقري، ممكن تستخدم النوع اللي بدكم إياه. ورح نحتاج كمان لتر من الكريمة. بالنسبة للكريمة هون أنا استخدمت كريمة الطبخ، ممكن تستخدموا كريمة الحلويات. وفي حال كمان مش متوفرة عندكم الكريمة ممكن تحطوا حليب بودرة، حطوا كاستين كبار من حليب البودرة. هلا هون رح نحركهم مع بعض ونحط الطنجرة على الغاز. بالنسبة للحليب هون احنا بدنا اياه يوصل لدرجة انه يكون ساخن معنا، بس ما يوصل لدرجة الغليان. حتى نحط الخل. بالنسبة للخل هون انا استخدمته خل ابيض، رح نحتاج نص كاس من الخل الابيض. هيك عندي الحليب صار ساخن، زي ما حكيت لكم ما يكون واصل لدرجة الغليان. وبعدها رح ننزل الخل شوي شوي ونحركه. هون رح اترك الحليب يغلى حتى تطلع كل القشطة لفوق. تقريبا المدة رح اتركها يغلى فيها 5 دقائق حتى تصير عندي المي لونها على صفار. احنا هاي المي بنسميها المصل. هاي عندي اللي على الوجه هي القشطة اللي طلعت معي. حطينا كريمة الطبخ حتى ناخذ كمية وفيرة من القشطة. زي ما حكيت لكم اذا مش متوفرة عندكم ممكن تحطوا الحليب البودرة. ولما نشيلها من الطنجرة حطوها في مصفاية ناعمة حتى تنزل كل المي منها. طبعا ما شاء الله يعني بتعمل كمية وفيرة، يعني هاي الكمية عملت عندي كمية منيحة. هلا هون راح اتركها تبرد برا الثلاجة، ولما تبرد راح ادخلها الثلاجة حتى تبرد شوي. طبعا هاي المية ظلت عندي. هلا هون راح نعمل الجزء الثاني من القشطة. راح نعمل الخليط اللي راح يمسك القشطة. راح نحتاج كاس من الحليب السائل، وراح نحتاج كمان معلقتين من السميد. بالنسبة هون السميد اللي استخدمت السميد الخشن. وراح نحتاج كمان معلقتين كبار من النشا. وراح نحتاج 50 جرام من الزبدة. بالنسبة للزبدة هون حاولوا تختاروا نوعية طيبة، هي تعتبر هاي الخلطة اللي عملناها زي منكه للقشطة. وزي ما حكيت لكم هي بتعمل على تماسك القشطة معكم. نستمر في التحريك حتى يثقل معنا الخليط. طبعا يعني على طول بسرعة انه بثقل الخليط، فما تشيلوا ايدكم من الطنجرة. هلا هون رح احطه في صحن زي هيك، اتركه تقريبا نص ساعة حتى يبرد، واحط القشطة اللي طلعتها. طبعا هي بتطلع معنا شوي جامدة، انا فتيتها في ايدي. هلا هون رح احطها فوق الخليط اللي عملته. هون رح ابلش احركهم، بس قبل ما احركهم هون رح احط القطر. بالنسبة للقطر هون تحطوا الكمية اللي بدكم اياها. هون احنا رح نحط المطيبات اللي بتعطي طعم طيب للقشطة. ورح نحط كمان ماء الزهر. ما شاء الله يعني بعد تجارب كثير انا بحس هاي القشطة اطيب نوع قشطة ممكن انكم تعملوه. هلا هون بنزلها في الصحن، وبهيك عندي القشطة صارت جاهزة. راح احكي ملاحظة مهمة هون، انا بفضل انكم تستخدموا الحليب اللي له مدة صلاحية. يعني مثلا مدة صلاحيته بتكون اسبوعين احسن من الحليب اللي بيكون طويل الامد، نكهته بتكون اطيب. هون راح نحضر لعجينة القطايف. راح نحتاج 3 كاسات مي. طبعا بالنسبة للمي اللي سألتوني عنها هون عن المي دافية، يعني ما تحطوها لا مي ساخنة ولا مي باردة. راح نحتاج كمان كاستين من الطحين. في صبايا حكولي طلعت معهم شوي العجينة بتمط لأنكم حطيتوا مي ساخنة، فصارت عندكم العجينة بتمط. هون راح نحط نص كاس سميد ونص معلقة صغيرة من الخميرة مع معلقتين سكر. وراح نحط كمان نص معلقة صغيرة من البيكنج باودر.
بالنسبة للمحلب هون، أنا هون رح أحط بهاي الوصفة المحلب، بتعطي نكهة طيبة. طبعا هاي حبوب المحلب اللي عندي أنا طحنتها، وهي بتعطي نكهة مميزة. في ناس بتحب تحط حليب بودرة، مثل ما بدكم أكيد إنكم تحطوا حليب بودرة. هون رح أخلطهم وتركتها ترتاح تقريبا مدة 5 دقائق. بعد ما ارتاحت 5 دقائق رح أحط بايكربونات الصوديوم، هي نفسها الكربونة. رح أحط تقريبا هون نص معلقة صغيرة أو أقل كمان من نص معلقة صغيرة. رح أخلطهم كثير منيح وأحطهم في المصب القطايف وأتركهم كمان 5 دقائق إنهم يرتاحوا. بالنسبة للكربونات يعني مش لازم أبدا إنكم تستغنوا عنها في الوصفة. هون أنا رح أعملها في القلاية. المرة الماضية عملتها على الصاج، بس هالمرة رح أعملها كمان قدامكم على القلاية. رح أحكي ملاحظة جدا مهمة بالنسبة للحم، إنه بتكون عندنا القلاية حامية بس بتكون على نار واطية. في صبايا ما طلعت عندهم هاي الفقاعات لأنه القلاية عندهم كانت كثير حامية، فالعجينة بتستوي بسرعة مثل الخبز. فالأفضل إنكم دائما النار يعني تكون على درجة أقل من النص. والخط الأبيض هذا بتاخده لما تحطوا الكربونات الصوديوم. وزي ما حكيت لكم بدكم تعرفوا إنه العجينة معكم ناجحة، ببلش عنا الاستواء من النص بعدينك على الأطراف. ما شاء الله، يعني الكمية اللي بتطلع القطايف العصافير يعني بتطلع كمية وفيرة. وأكيد الحجم زي ما بدكم، ممكن تحطوا الحجم اللي بدكم إياه. بالنسبة للسكر والحليب البودرة يعني هم اللي بيعطوا الحمار شوي للقطايف. لا تكثروا سكر، ممكن يغمق القطايف معكم، ونفس الشيء الحليب البودرة. هيك عندي القطايف صارت جاهزة. زي ما حكيت لكم أنا هون حشيتها قشطة، وفي جزء حشيته في النوتيلا. طريقة التشكيل هي بتكون على شكل لقيمات صغيرة. رح أحكي شغلة مهمة، إنه لازم أول ما تشيلوها عن الصاج أو أول ما تشيلوها عن القلاية إنكم تحطوها على قطعة قماش وتسكروا عليها حتى إنها تظلها طرية وما تنشف الأطراف معكم. بالنسبة للقطر هون يعني بنحطه وقت التقديم. وبهيك عنا الوصفة صارت جاهزة. بتمنى إنها تعجبكم، وبتمنى إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا اللايك للفيديو والاشتراك بقناتي، ويعطيكم ألف عافية.